أثمن وأعز ما عند الناس حبهم، قلبهم. أنك تسكن قلب إنسان واحد، هذه نعمة النعيم. أنا سكنت قلوب وايد، فما في أحسن ولا أسعد مني. تستاهل أكيد والله. يعني هذا الملك الكبير العريض الطويل، أنك تسكن قلب إنسان. فالله أكرمني، والله أكرمني أني أسكن هالقلوب محبة ووفاء لهم، الشكر والتقدير. أقول لهم أنتوا أهلي، أنتوا ناسي، أنتوا الاستمرارية إذا أنا استمريت في هذا المجال. وأنت عمرنا اللي مرينا فيه. لكل مجتهد نصيب. قلت لك ونلت النصيب هذا. اي والله الحمد لله، وايد أكثر مما توقعت، وأكثر يمكن ما أستحق. لهم كل الشكر حقيقة، يعني يسلمك يا رب. مشاعرهم هذا الأجمل، يعادل الملايين، أكثر من الملايين. لما أشوف ابتسامة إنسان، ابتسامة إنسانة وتحيتها، فهذا يسعدني وايد. إن شاء الله دوم. ولذلك أقول أهلي وناسي لما أروح الإمارات، الخليج، السعودية، البحرين، ألقى نفس الابتسامة، قمة الفرح عندي. تستاهلها يا أبو خالد. أكيد الرسالة وصلت. تستاهلها.